يعني انا استخدمت الفيديو ده عشان ان انا ايه اوري حضرتك البري اكشن سيستم شكله عامل ازاي. سنجل انترلوك يبقى هي المشكله للاسف الشاشه ما بتكبرش هي باينه. هنشغل بقى ادي ان هو الفيديو ده متظريف هو مش كل جزء في الرياكشن برضه ادي الفيديو برضه برضه الفيشن. انا معتبر على كده وانا حتى لو شغال حتى لو كنت سريع في الضغط ان الفيديو ده هيبقى نازل على الانترنت فمفيش حاجه هتسيبها حتى لو انا كان شرحي سريع ما فهمتوش تقدر ترجع تاني للفيديو اللي نازل على اليوتيوب تقدر تطلع منه ده. يا ادي سوبرفايزر على اليوتيوب تحت عنوان تيجي بس دكتور حاتم صادق المحاضرات حتى دكتور حاتم ده دكتور حاتم صادق هيطلع لك في 53 محاضره والمحاضرات دي نازله تاني تجديد تمام عشان في بعض الهاكرز للاسف دخل على الفيديوهات عشان يحملها ويب فور فري يعني هي ما بتاخدش فلوس مش اي حاجه كده حاجات بحيث يرجي صوت عشان يعرف ينزلها حاجه يعني مش منه لله. فادي الرايزر تشيك واك الريجوليتد بريشر تمام الريليز موديول الكنترول بانل اللي شايف الديتكشن سيستم البليس سيستم ان سيرفيس هنا بيشغل بقى الاوبننج تايمينج سيستم يدخل الميه فيديو بيبقى لطيف قوي بحيث تحس بالايه بالحاجه وهي شغاله يعني انا عشان برضه من ايه عشان لما تشوف الحاجه على الطبيعه ما تبقاش قاعد قلقان او لا دي مكركعه. ادي الديافرام بص انا عمل ايه ميه هنا بيملى الميه بتاع السيستم الميه فتح دخل الميه هنا الهواء بقى اللي قبليه protection against unwanted operation. More water is released into system اللي قبل البتاع بص هنا حصل ايه؟ كارتي اير لوس ايه اللي حصل؟ الهواء يتضرب تي اوبريشن ان فاير كونديشن انذار راح شغال طبعا الهواء بيطلع والميه بتبتدي بص حصل ايه؟ الديافرام ايه؟ طلع لان ضغط الميه هو اللي كسب اشتغل الميه دخلت فين؟ بص دخلت السيستم ازاي؟ دخلت في الخط خلاص عدى يملى خط عشان يبقى جاهز زي السبرينكر ضغط عدى اي لحظه حصل بقى ايه؟ جاز اشتغل يعني كده اتفهمت من غير الفيديو كده اداني شرحتها هنا وفيديو لطيف مبسط. طيب بعد الفاير احنا عايزين نرجع السيستم تاني بنقفل الايه الشط شطر بتقفل الميه وتسحب الميه تاني عن طريق الديستال درين فالف الديستال درين فالف اللي هو ده عشان المحور الايوه مع المتفاضل منه الميه في الشبكه وبرجع السيستم ايه اقفل المحور واطلعه وادخل الهواء رجع السيستم تاني الهواء جاي منين بقى؟ انا كنت كبساه هواء كومبريس ايه؟
او حتى مش لازم كومبريسد اير، هو حتى لو المواسير لوحدها فاضيه، مواسير لوحدها فاضيه لوحدها فاضيه، فانت البري اكشن فالف نفسه مش هيفتح غير لما الميه تخش. رجعنا للسيستم تاني لوضعه الطبيعي. طيب is now is fully research and in service. تمام؟ طب نيجي نشوف ايه بقى ده البري اكشن. طب ايه رايك ناخد ايه بقى؟ الجرايند ويت ولا تاخد الفوم؟ ناخد الفوم. بص الفوم برضه عشان ايه؟ يعني انا عايز بتاع لوحده يعني محاضرة. لا ده مش عايز محاضرة، ده عايز داتا سورس لوحده. بس هحاول ان انا ايه اقول لك الفوم سيستم شكله عامل ازاي. نفس السيستم بتاع الرشاشات بس انت بتحط بلادر تانك، ده البلادر تانك اهو. تمام؟ البلادر تانك اهو حضرتك ودي نيوج فالف. تمام؟ ادي البلادر تانك اهو زي ما احنا شايفين كده، كلمه بلادر تانك اهو زي ما عليها بالاصل. بعد كده هو الديسشارج بايب الخزان اللي فيه الفوم يا دكتور؟ الخزان اللي فيه فوم ده بنسميه تانك المثانه او البلادر تانك. ده السايد كيج. ده ليه السايد كيج ده؟ عشان يبقى الفوم نفسه جنب البلادر تانك، اعرف ارتفاع الفوم قد ايه او مستوى الفوم اللي جوه الايه؟ الخزان بتاع الفوم. الوتر تانك فالف. فهو يا دكتور بياخد ميه من نفس الخط الميه. ما هنشرح هنا كل حاجه في الفيديو هتشرح قدام حضرتك. فيا ريت نركز في الفيديو. تمام؟ اوكي؟ فول فالف ده كل ده سيستم واحد يعني ما تقلقش. هتلاقيه الفيدنج ستيب ايزوليت بلادر تانك فروم سيستم هنوصله ازاي بتملى الخزان. سيستم واحد على فكره يعني نظام واحد مالناش دخل بالملح. ده طبعا الكلام ده مش موجود في اي كورس تاني. الفوم بلادر تانك بقى بص بنعمل ازاي؟ جبنا ايه؟ هواء. بص الهواء بنعمل ايه؟ هم لا سوري مش هواء ده ميه. حطينا ميه الاول حوالين الايه؟ حوالين البلادر تانك. ميه. تضغط عليها. لا ميه بس ملينا من حواليها بس الاول. هقول لك هنستفيد بيها ايه؟ بنقعد نملى ميه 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 لغايه لما تطلع لنا منين من خط التست. خلاص كده طلعت لي ميه اللي هي الخضراء نقطه 4. تمام؟ يبقى كده ايه؟ الميه اتملت في البلادر من كده. بعد كده تانك ويت 10 بي اس اي اوف اير. بص بملى البلادر تانك دي، جبت كومبريسور هواء. بص كومبريسور هواء ورحت ضاغط الايه؟ البلادر المثانه بقى من جوه. فوق. لا هواء ركز معايا هواء. بص اير سبلاي اهو، مش في اير سبلاي اهو. راح فين اير سبلاي؟ بص ضغط هواء لغايه لما ايه؟ طب الله اقعد اضغط هواء لغايه لما ايه؟ الميه تطلع. يبقى انا كده عرفت ان ايه؟ ان الهواء ضغط. وبعد كده تعالى بقى زق يا عم. بعد كده فين البلادر تانك والفوم؟ بص بملى الفوم ازاي؟ بجيب الايه؟ البرميل بتاع الفوم. تمام؟ والبروم بتاعها. بص بقى حمل الفوم ايه؟ الفوم بيملى الايه؟ بيملى البلادر من جوه. تمام؟ بدل الميه. ايوه بص بقى بملى ايه؟ بملى البلادر من جوه. اهو اللون الايه؟ اللون البني ده. طب الله شوف وانا بملى البلادر من جوه الميه بتطلع من فين؟ من الخزان من حوالين البلادر. فده انديكيشن ان الايه؟ بص بملى لغايه لما الميه كلها تطلع. اول ما الميه تطلع وهواء طلع ورا الميه يبقى معناها البلادر اتملى من جوه ولا لا؟ شكرا. تمام؟ عشان كده بقول لك الفيديو ده ما تلاقوش في حته خالص.
التست فوم سيستم. بص بقى هنختبر الفوم سيستم ازاي. معلش طولت عليكم. فوم سيستم فوم، نحط الفوم سيستم اوبن تيست فالف اند كلوز. بص نفتح ال 12 ده، المحبس رقم 12 اللي هو بتاع الفوم. بص طلع ميه الاول. بص ونحط الايه؟ الفلوميتر جوه فور 1 مينيت. نتست الفلو. بفتح الميه. بص رقم محبس رقم 2. محبس رقم 2 عمل ايه؟ دخل ميه زق الفوم. الفوم عمل ايه؟ ها؟ دخل ميه زق الفوم. الميه هنا دخل زق الفوم هنا اهو. الفوم راح نازل كده، دخل كده على مين؟ ده بنسميه انجكتور حاقد او بروبورشنال. بروبورشنال هو ايه؟ الخلاط. البروبورشنال. فالبروبورشنال ده دخل فوم من هنا والميه ضغطها من هنا اهو. لما الاثنين دول دخلوا مع بعض حصل ايه؟ خلط. تمام؟ فالخليط ده ما بين الميه وما بين الفوم دخل على الخليط ده هو مع الايه؟ مع الفاير هوز او مع الفاير بار. سوري، مع البلط بتاع الفوم. كويس. محبوسين نص فاتحه عشان اشوف الخليط هيبقى شكله عامل ازاي اهو. بص تمام كده. هنا بقى عايز اقيس نسبه الايه؟ نسبه الفوم. بص هنا اهو. بفتح محبس رقم 3 بيقول لي نسبه الفوم عندك فين؟ في الخزانه قد كده. خلاص. طيب انت خلي بالك اوعى بعد ما تقيس الفوم في السايد جلاس ده تسيب الفوم جوه السايد جلاس، لان الفوم ستيكي. ستيكي يعني ايه؟ يعني بيلزق. يعني ممكن تبوظ الايه؟ الحاجه للراجل. تمام؟ حضرتك هنا اهوت بقى بفتح محبس رقم 7. بحبس رقم 7 عشان الفوم يطلع منين؟ من هنا بقى بنعمل تيست. طبعا الفوم سيستم عايز بس كورس تاني خالص. بس هو كده معلش يا دكتور السبرينكلر بيطلع ميه الاول قبل بيطلع ميه الاول وبعد كده للخليط. وده في جهاز دي نسبه خلط الفوم او نسبه تركيز الفوم جوه الميه. بس هو على كده بيقعد كتير قبل ما يجيب الفوم. ده دقيقه الشبكه. لا يا فندم، لازم دقيقه. في خلال دقيقه 1 مينت يكون عندك الخليط مظبوط. النسبه بتاعتك مش حسب طول الشبكه. عليها زي حاسس كده مش الزان لازم نعمل الكلام ده. طب ثواني نكمل بس الفيلم عشان ما ناخدش بره. بص الحريقه هنا حصلت. الديتكتور حس ادى سيجنال. شكرا. السبيكر هو الانواع دي ولا حاجه خاصه بيه؟ نفس الديزاين بتاع السبيكر سيستم، شبكه السبيكر سيستم بتاع حضرتك، ولكن خلي بال حضرتك ان الرشاش نفسه بتاع الفوم غير رشاش الميه. نوع الرشاش بس، لكن كديزاين رشاشات الكيفكت بتاعتك مفيش مشكله خالص. تمام؟ لكن الرشاش نفسه اللي بيطلع الخلطه دي شكله مختلف بس. تمام؟ وهنختبره ازاي يا دكتور كحمايه مدنيه؟ ما زي ما احنا قلنا لك اهو. انت بتعمل ايه حضرتك؟ يشغل السيستم وينزل الفوم. ما انت بتكتبها مره واحده. وانا لا انا على اساس ان انت هتيجي السنه اللي بعديها ما هي دي مش بتاعت حضرتك. خلي بالك انت اللي بيعمل الانسبكشن ده الاستشاري. ده في التسليم ده ما هو لا، شهاده الصلاحيه اللي بيعملها لك الاستشاري. الشيء بيمسك المالك بيعمله كده. انا مش صلاحيه للنظام. بيكتب لك شهاده صلاحيه انا للنظام. بالنسبه لي دي تاني. يعني انت ما ينفعش انت كل شويه تكتبها فانت بتبوظ الراجل فلوس بقى بس ده في الفوم بس. الفوم جاي. الفوم بس. فوم ووتر نس ضباب مائي برضه ما ينفعش يعني تكتب من البيرسنت بري. ما ينفعش انك تكسر الرشاش بتاع ووتر نس.
الووتر ميست زي ما هو القصه بتاع الرشاش دور مائي عادي ضغط زي ما حضرتك بتتكلم من 5000 ل 12000 جنيه. هتكسره ازازه هيجيب لك منين؟ هي دي عقود على الموظف. يبقى قصدي زي ما كان في عندي مثلا احد الساده الافاضل قال لي بصوا بقى انا مش محتاج غير لما اطلب الحلقه دي كده بصوا جيبوا لنا ايه؟ جيبوا لنا عينات. طب عينه رشاشات عاديه سهله، ده 100 جنيه ب 60 جنيه مفيش مشكله. لكن عينه هاي بريشر ووتر ريسك سبريكر كويس او نظر ثمنها رهيب هجيبه منين؟ خدت واحده. يعني انا كده بالنسبه لي انا اختبار الرشاشات للتست اكتيفيتي، وبالنسبه للووتر ميست الووتر ميست ساعات في نوعين من التست اكتيفيتي، وفي احنا بنعملها ازاي؟ ببقى حاطط، انا بتكلم عن نفسي يعني، انا ببقى حاطط سبرينكر جوه غرفه التربات. سبرينكر لوحده سولو كده جوه غرفه التربات ده محبس. ببقى قافل السيستم بتاع الميه عن السيستم كانها زي كلوز لوب يعني، وفاتح الخط بتاع الووتر ميست هاي او لو على غرفه التربات نفسها. انت بتشوف الميه نفسها قدامك. تمام. والفوق بالشهاده بتاعت الشركه. بالنسبه للحنفيات بقى ده الاختبار ان انا بقى ده العداد ده لازم عداد، وبعدين انت بتكتب الغلط. انا عايز اعرف بص الاختبار الصح هيبقى عن طريق في اول مره خالص عن طريق حاجه اسمها يوتيوب مانومتر. تمام، يوتيوب مانومتر، واليوتيوب مانومتر ده بيبقى موجود على فوهه الواحد العنفيه اللي 2.5 بوصه او عند الواحد ونص بوصه او عند الواحد بوصه بوصين. اليوتيوب مانومتر ده بيقيس لك ضغط وميه فلويد. ضغط يوتيوب مانومتر. ده المفروض هو الاستشاري والمقاول يبقى جاهز تمام، ويركب